سليم، شحال عندك وانت متلق؟ ملي تلقت المدة شحال؟ عندي دوك راني في 9 شهور. 9 شهور. آه. صح، فهذوك 9 شهور est-ce que سليم كان يبات برا؟ كنت نبات برا. يعني كنت تبات برا، كنت مازال ما تلق؟ لا، كنت مازال ما تلقت و déjà من زماني وانا مهيون برا. وعلاش؟ وعلاش بصح؟ مشاكل تاع خويا، انا handicapé حركيا، كان يدي لي دراهمي ومن بعد كي تسمى نعيط معاه باش ما بدي ما نقدرش ما بدي باش نضربو كيف كيف، فهمت؟ كان هو هذا واسمو تاع البلدية يمدوا ال mandat ليه وانا ما يمداليش، يقول لي دا خوك دا. كي نهضر معاه يقول لي دراهم عطيتهم ليماك، ويما كبيرة قال لك مسكينه وحتى هذا كيفاش هو يديهم ليه ويقول لي عطيتها ليماك.